اش معناتها التمويل العمومي؟ الانواع نتاعو، شروط الحصول عليه والاجراءات. في مرحله ثانيه زميلي طليان معناتها باش يتعرض خاصه الجانب الفني او التقني، لانه نعرف ان كل مؤسسه اداريه ولا حكوميه مطالبه انها تكون لجنه فنيه اللي هي تدرس ملفات اسناد التمويل هذايا، المهام نتاعها، طريقه العمل نتاع اللجنه هذه، المعايير المعتمده، وكيفاش يقع الصرف. معناتها مطالبين ان الجمعيات تتبع بعض التراتيب في الصرف، وبطبيعه الحال في الاخير باش نكملوا بكيفيه المتابعه والرقابه. عبد الدخان عن لجنة تنظيم ملتقى الكسافين في دورته الثالثة. دورة المميز فيها هو الشراكة مع المجتمع المدني ممثلا في جمعية التنمية المستدامة والتعاون الدولي بجرجيس، وأيضا إشراف البرنامج دعم المجتمع المدني باسك في تنظيم حلقة النقاش والمائدة المستديرة حول التمويل العمومي للجمعيات اللي قاعدة تقام عشية الملتقى. بالنسبة للصباح كانت فما المحاضرات اللي أمنوها إعلاميين معروفين كما سي نصر الدين بن حديد حول دور الإعلام في أخذ القرار. أيضا عبد الخالق نزرق عن الكشافة التونسية والمكلف بالإعلام في الكشافة التونسية، كان تحدثنا عن تجربة الكشافة في إرساء خطة مكلف بالإعلام في كل التنظيمات الكشفية. أخذنا أيضا فكرة عن دور الإعلام واستقلالية الإعلام كضمانة لإشعاع المجتمع المدني مع سي عبد السلام عبد العزيز عن نقابة الصحفيين بالجهة، وهذه الكل يعني تصب تقريبا في المجتمع المدني في الإعلام في التصرف في المعلومة بالأساس، اللي كانت موضوع المداخلة العلمية الأولى للأستاذ الفرنسي والباحث في علوم التواصل أستاذ فينسون مايير. كان معنا أيضا في المحاضرات سيد مخلص الكعوبي عن مجلس أمناء تونس. هي منظمة جديدة اتخذت من المراقبة من أخذ القرار موضوع لها ونشاط لها، يمكن حاجة جديدة سنسمى بالجمعيات الخيرية العلمية الثقافية. اليوم نشوفوا جمعية تأخذ على عاتقها مسؤولية رصد المعلومة، رصد النواقص في المجتمع ورفعها إلى أصحاب السلطة طبعا. اش معناتها الساعة التمويل العمومي؟ شنو الهدف الساعة قبل شيء من التمويل العمومي؟ أنا نعرف أن معظم الجمعيات والمعمول به، وهذه الكلمة اللي تتعاود ديما، ما هو المعمول به؟ كان قبل المسألة مزاجية، معناتها يكفي أن المسؤول الإداري أو المسؤول الموجود في البلدية يكون على علاقة طيبة مع الجمعية فيسند لها التمويل. اليوم بالعكس احنا مع انه يقع تنظيم العمليه هذه، لكن بطبيعه الحال حسب معايير اللي وين مش بالضروره معناتها مساله تصبح مزاجيه. السيد